مع بعض يا جماعة، وأبسط حاجة وأهم حاجة إني إزاي تتنظم البطولة بالشكل الصحيح، إزاي إن هي تجتذب الجماهير بالشكل الصحيح، إزاي إن هي توفر البساطة والسلاسة والتنقل بشكل آم، يعني جيد. في نفس الوقت إن يكون في عدد مشاهدات ضخم لكل المباريات زي ما حصل في قطر. تمام. رقم واحد، ودي برضو استراتيجي كده بسيطة جدا أنا حطيتها. رقم واحد، المساحات الخرافية الشاسعة لازم يتم التغلب عليها بحاجة بسيطة جدا. يتم اختيار، طبعا احنا بنتكلم يا جماعة لو خدنا بالنا في الخريطة، كندا فوق، أمريكا في الوسط، والمكسيك تحت. يبقى المفروض يتعمل ايه؟ وطبعا مساحات فظيعة، يعني بنتكلم في يعني أقول لكم ايه، مساحات شاسعة بطريقة رهيبة. يعني كندا دولة أكبر من أمريكا، وأمريكا بعد كده المكسيك أقل حاجة. الطبيعي اني انا دول تحت بعض مش جنب بعض، تحت بعض. يبقى الطبيعي يحصل ايه؟ اني يبقى جنوب كندا وشمال ووسط وجنوب امريكا، لان بحكم الدولة الاكبر واللي عندها الامكانيات الاكبر طبعا يعني امكانيات وقدرات، وحتى كمان في كرة القدم كملاعب واهتمام بكرة القدم. المكسيك طبعا رائعة في كرة القدم، لكن اقصد في الملاعب والبنية التحتية واللوجستية والكلام ده. فبعد كده المكسيك يبقى شمال المكسيك، بحيث قربنا المسافات بقدر الإمكان. وبرضه هنعمل حاجة جميلة جدا هقول لكم عليها. طبعا احنا اتفقنا ان عدد المباريات هيكون اكبر طبعا، طبعا بالنظام التقليدي خالص الفاشل القميء بتاع المجموعات العادية، اللي هو المفترض يكون 12 مجموعة في أربعة. وده اللي في الأغلب أنا يعني شايف إن الفيفا هيستقر عليه ويستسهل ويريح دماغه. هيبقى عدد المباريات حاجة و70 في ال 72 تقريبا في ال- الدور الأول. تمام. فالموضوع ممكن يخش في شهر ونص تقريبا، على اقل تقدير كمان، لان هو الشكل التقليدي 32 بيقعد شهر وخمس ايام حاجه زي كده على ما اتذكر يعني. لكن الموضوع لما يزيد في مباراه الدور الاول ممكن يدخل في شهر ونص باللي انا حسبته بقى، بفكرتي انا اللي هم ست مباريات لكل فريق. الموضوع يعني هيزيد في حدود 10 ايام تقريبا، زيادة عن المحطوط أو المفروض يعني. تمام، لو اتلعب 72 أو حاجة و70 مباراة. طبعا لو زاد الأمر للنظام الأمثل اللي هو 8 مباريات في كل مجموعة، أوكي، لكل فريق أقصد، يعني 8 مباريات لكل فريق في كل مجموعة. طبعا هتزيد الحكاية أكتر، يعني ممكن، يعني أنا أضمنها لكم إنها ممكن توصل شهرين، ما تزيدش عن كده. طبعا نظام أهم نقطة في الموضوع برمجة المباريات ومشاهداتها، لان طبعا كان في صعوبه كبيره جدا طبعا كام على طبعا الجماهير في الملاعب او في الجمهور اللي بيتابع من التلفزيون. لكن المشكله الاكبر ان عدد الساعات الكبير قوي ده عامل مشكله كبيره، بالذات كمان مع تطبيق النظام اللي هو بتاع الوقت البدل الضايع اللي هو الفعلي. وطبعا يعني متاكد ان الامر ده هيستمر، لانه اكتر التقنيات اللي عملت عداله كبيره جدا. هو اصلا فكرتي من الاساس برضو بقولها المره المليون من قبل فيفا ب 11 شهر، فكرتي كاملة متكاملة بكل حذافيرها، وحتى تطويرها كمان، والأمور التطوير اللي بيتكلموا عنها بعض الدول هي برضو من التطويرات اللي أنا عاملها. أوكي. فزي ما بقول هيبقى عدد وقت المباراة بيزيد جدا، يعني ممكن يعدي الساعتين مرتاح يعني. فهنا في مشكلة، أنت إزاي تعمل مثلا تبرمج 4 مباريات في اليوم أو 5؟ انا كنت عامل الرينج ان يكون 5 مباريات، تمام، 5 مباريات. وطبعا عشان مسألة دول العالم، وان في دول ممكن ما تتابعش بعض المباريات والكلام ده كله، نصف كرة ارضية ونصف الكرة التاني والكلام ده، فدي برضو ليها نظام ممكن نظبطه. انا سهل قوي اظبطه لكم. لكن نقول بنتكلم في متوسط 4 مباريات، ووارد تبقى 5 مباريات. وانا متاكد تماما اني اصلا بالنظام حتى التقليدي ال 12 مجموعه، متاكد انه هيكون 4 مباريات، مش هيقل عن كده ابدا، لانه لازم يوازن الامور. غير كده يبقى هيطول المده جدا. بالنسبة لي أنا عامل لكم أجندة رائعة جدا جدا، سواء بنظام ال6 مباريات أو نظام ال8 لكل فريق. تمام، يعني ما تقلقوش من النقطة دي خالص، هي بس الزيادة زي ما قلنا. يعني هتكون زيادة طفيفة جدا في الأيام، لكن عايز أقول لكم قصاد كده هتبقى فيهم ميزات رائعة، رائعة من كل النواحي، فنية ومادية. وطبعا الفيفا أهم حاجة عنده بيدور عليها المادة، فمن ناحيتين الحمد لله. تمام، فدي نقطة بس مهمة جدا. فزي ما بقول، يبقى اختيار الملاعب واختيار الأماكن لازم جدا يكون الجماهير قريبة جدا من الملاعب. قرب الجماهير من الملاعب على قد ما تقدر، علشان المسافات الشاسعة والضخمة جدا اللي في الدول.
بمعنى انت النقطة بقى التانية المهمة جدا، نظام ان انت تلعب مباريات عشوائيا كده، وتقول اصل الاستاد مثلا اللي في امريكا هيستضيف مباريات مثلا 8 مباريات. طب الثمانية دول فين؟ هتلاقي المجموعة الأولى على ده لو بالنظام التقليدي ال 12 مجموعة، يقول لك المجموعة الأولى والمجموعة الثالثة والمجموعة الخامسة والمجموعة ال 13. يا عم فين الكلام ده؟ انت كده ملخبط الدنيا. لا، طب ايه، ليه ما يكونش كل ملعب يستضيف مجموعة؟ ايه المشكلة؟ يعني خلي كل ملعب يستضيف. هو بيقول لك بس عشان حتة تكافؤ الفرص، يعني ان كل الفرق تلعب في الملاعب مختلفة. ايوه، بس الامر هنا في مشكلة، المسافات الصعبة قوي الشاسعة جدا دي هتعمل مشكلة كبيرة، وتنقلات في وقت زمني قصير، تنقلات الفرق هتبقى بطيران بالمسافات الضخمة دي. فانا شايف ما فيهاش مشكلة قوي. انت تعمل مثلا قرعة، اعمل قرعة، اعمل الملاعب، واثناء القرعة، اثناء القرعة نفسها بتاعت الفرق، اوكي، القرعه نفسها بتاعت الفرق، والنظام اللي هيتعمل بعد كده، نظام المباريات اللي قلت عليه بقى اللي لسه هتكلم فيه برضو في نهايه الجزء، ازاي يتعمل نظام اختيار المباريات لكل فريق بالنظام الامثل والنظام الفير جدا والعداله الكامله، وما يكونش قرعه تقليديه. وهقول ليه. اللي هو بقول المباريات مش نظام، مش قرعه اختيار الفرق، ده موضوع تاني. انا بتكلم على المباريات، شرحت قرعه الفرق تتعمل ازاي والليفلز، لكن انا بتكلم على اختيار المباريات، ان دلوقتي كل فريق هيلعب عدد من المباريات معين مع الليفلز الاخرى يعني، او الليفل بتاعه. فده يتعمل ازاي؟ هقول لكم بالتفصيل. المهم، فيتعمل اني في بدايه، مع طبعا القرعه، وخلاص طلعت الفرق كلها في المجموعات وتمام التمام. هاجي اقول مثلا ايه، لو في فكرتي انا طبعا مثلا، ودي هتبقى احلى بكتير. ليه بقى؟ لاني انا في فكرتي هقول مثلا يا جماعه المجموعه الاولى فيها 12 فريق، جميل، هيلعبوا مفترض لو في 6 مباريات للفريق هيلعبوا 36 مباراة. إن كان 8 مباريات لكل فريق هتبقى 48، مش زيادة أوفر، يعني 12 مباراة فقط. لكن في كل الأحوال يعني يعني زي ما بقول هيبقى ممكن جدا إني أنا أخلي عدد مباريات ال 36 دول أو التمانية أو ال48 يتلعبوا مثلا في ملاعب مختلفة، بس قريبين من بعضها، يعني تكون أقرب ما يمكن لأماكن تجمع الفرق وأماكن الفنادق. وخلوا بالكم كل مجموعة لازم تكون في فنادق متقاربة. يعني خلاص أنا قلت مثلا يا جماعة هنلعب، عملنا قرعة مثلا، المجموعة ألف اللي فيها 12 فريق دول يلعبوا في مثلا المدينة الفلانية، تمام، مدينة الفلانية في مثلا كندا، اوكي. طيب المدينة الفلانية دي فيها ملعب واحد ولا ملعبين؟ اختار دايما، انا لسه بقول ايه، ما أنا لسه بقول من شوية، اختيار المدن مهم جدا. اختار المدن الافضل في البنية التحتية، وفي نفس الوقت الاقرب بقدر الامكان الدولتين الاخرين يعني، او بالتحديد الدولة الاقرب ليك. يعني انا لو في كندا احاول اختار مدينة تكون في الجنوب بقدر الامكان، اشوف افضل مدينة فيها البنية التحتية في الجنوب، وهي دي المدينة اللي تدير الأمر، تمام. والمدينة دي اللي هي تكون فيها متمركزة ال 12 فريق بتوع المجموعة. في أمريكا مجموعتين، لو قلنا أمريكا هتاخد الأمر أكتر، يعني أمريكا هتبقى فيها المباريات بشكل أكبر يعني. فهيبقى في مجموعتين في أمريكا، واحدة في الشمال مثلا عشان برضو يبقى في تقارب ما بينها وما بين كندا، والتانية مثلا تكون في الجنوب عشان يبقى في تقارب بينها وبين المكسيك. كويس. ليه؟ عشان برضو الأمور تكون يعني أنا بتكلم عشان الجماهير، والأمور تكون فيها تقارب يعني من الجماهير وبعضها، يعني ممكن جدا الجماهير من فرق أخرى تحب تحضر مباريات، يعني ما تكونش حكر على جماهير الفرق بس، تمام. يعني جماهير أخرى تحب تحضر المباريات، فيبقى في مسافات أقرب ما يمكن، أوكي، على بقدر الإمكان يعني. طبعا مع التوفير أكيد هيكون في ساعتها بين وسائل المواصلات والتوفير الوسائل النقل هتكون أفضل ما يمكن يعني للجماهير. طبعا الموضوع هيبقى صعب قوي، فهيبقى مكلف، لكن يعني ما اعرفش الفيفا بصراحة بتفكر ازاي 3 دول زي دول، يعني مش فاهمها يعني، بصراحة موضوع غريب يعني. لكن اوكي، فزي ما بقول وجود الفرق المجموعة كاملة في نفس المدينة هيوفر وقت كبير جدا، مجهود، تعب على الجماهير بتاعتهم، تعب كمان على الفرق نفسها. لو فاكرين أيام ساعة ما كانت اتعملت في روسيا، ودي نسخة مصغرة من اللي هيجرى بعد كده، دي دولة واحدة يا جماعة، برضه شاسعة جدا وكبيرة جدا، وهي أكبر دولة في العالم.
من حيث المساحة، لكن عملية متقاربة في الدول الثلاثة، وحطهم جنب بعض هنلاقي العملية متقاربة جدا، إن ما كانش أكبر طبعا. كان أمريكا وكندا والمكسيك، لا عدينا كمان روسيا، يعني عدينا روسيا بمسافة كمان. فبنتكلم المساحة دي، بقول لكم يا جماعة قارة إلا. فلما يعني كان بيقول لك معاناة منتخب مصر حكى قال لك كنا بننتقل من مدينة لمدينة، موضوع صعب جدا جدا يعني. فنفس الأمر ده هيحصل في الثلاث دول دول. عشان كده بقول لازم تمركز كل مجموعة في مدينة أو اتنين جنب بعض أقصى تقدير، مدينة أو اتنين، الجماهير تكون موجودة في نفس المدينتين دول، ويكونوا متواجدين بنفس الكيفية. تمام، ادي الاقتراح يعني الاشاف الافضل يعني بكل المقاييس. المباريات زي ما قلت تتلعب برضو بنفس الكيفية. مباراة هيتلعب 4 مباريات المجموعة مثلا. المجموعة الأولى مثلا فيها زي ما قلنا 12 فريق، هيلعبوا 6 مباريات، يكون البرمجة بتاعتهم 4. لو هنلعب نمشي بنظام ال6 مباريات فقط لكل فريق، هيبقى 4 مباريات في اليوم. أنا شايف هتظبط الدنيا جدا. يتم المحافظة على الجماهير في المدن دي فقط، يتوفر لهم كل الإمكانيات. حد يقول لي ما ده ضد السياحة المنتظرة، ان الجمهور ينتشر في الدولة ويعمل بقى على السياحة بتاعته. حبيبي ايه المشكلة؟ انت ممكن جدا بالتوازي مع المباريات شركات سياحة تعمل تور للجماهير المختلفة في الفترات اللي مش بتكون فيها متواجدة. يعني مباريات مثلا اللي هي ممكن تكون لنفس الجماهير، او ممكن بعض الايام اللي ممكن تكون في الوسط اللي هتكون فيها راحة، اللي ممكن تتحط كراحة. طبعا مش هتكون في الدور الأول، طبعا الدور الأول هيبقى صعب جدا يكون في راحة، او مش هينفع اصلا. يعني في الاجنده اللي انا عاملها ما ينفعش يكون في راحه عشان الوقت، عشان العمليه تمشي ولو اني عايز اقول لكم حاجه يا جماعه، كاس العالم اللي بتتلعب كل 4 سنين دي، ايه المشكله لما ان انت تعمل بطوله لمده شهرين؟ حد يقول لك الملل ده اللي بيجي من المباريات العقيمه الممله. انت بتلعب دوريات في الدول بتقعد بال9 شهور وبال10 شهور او 8 شهور 9 شهور. ليه الناس ما بتملش؟ ودوريات ايه ورا بعض، يعني عايز اقول لكم بتبقى الاسابيع ورا بعض متتاليه. زائد ان في اوروبا الدول نفسها والجماهير نفسها ما بتبقاش حكر عليها المشاهده للفرق الدوله بتاعتها فقط، لا، بتتابع فرق القاره كلها. يعني في اوروبا ال5 دوريات الكبرى مثلا، تبص تلاقي ان مثلا اللي قاعد في اسبانيا بيتفرج على كل الدوريات التانية، وممكن دوريات اخرى كمان. اللي قاعد مثلا في انجلترا بيتفرج على الدوريات ال4 التانيين الكبرى، مع برضو يعني دوريات اخرى. تمام، يعني كده يعني مسألة. فانت بتتكلم على بطولة قد ايه مشوقة هتبقى فيها بالإمكان. اللي انا بقوله ده يعني لو وصلت يا سيدي شهرين ايه المشكلة؟ لو وصلت اكتر من شهرين ايه المشكلة؟ بس المهم تتعمل صح وبشكل رائع، ويبقى فيها برضو المتعة والإثارة والندية والقوة مع أمور مختلفة جديدة. يعني المشاهد كأنه في كرنفال لمدة شهرين، كل يوم بيشوف جديد، كل يوم بيشوف مختلف، كل يوم بيشوف حاجة مميزة جدا، كل يوم بيشوف حاجة مبتكرة جدا، كل يوم بيشوف حاجة. بالإضافة إنه أصلا فرقته مشاركة، واتفقت معاكم إن الفرقة مفيش حاجة اسمها فرقة هتطلع خلاص، كل الفرق مكملة. هتقول إزاي؟ دي بقى المفاجأة الخرافية. اوكي 6 من كل مجموعة مكملة، لكن انت بتقول 6 يعني نص الفرق. يعني انت بعد شهر واكتر، اللي هي الدور الاول اللي هيكون لا اكتر من شهر طبعا، لا شهر تقريبا يعني. انه في الاجندة اللي انا حاسبها يعني تقريبا في الرينج ده، حسبنا 4 مباريات في اليوم على حوالي 100، ولو قلنا 6 مباريات زي ما ذكرت هيبقى 136 في 4، 120، 104 و40 مباراة. بتتكلم لو فرضنا 4 في اليوم المتوسط، وانا حاطط كمان 5 في بعض الايام، وتبقى برضو بطريقة جميلة جدا ومش هتكون في اي اخلال بالمشاهدات. لكن اوكي نقول متوسط 4، يبقى الاربعة بتتكلم في حوالي 35 يوم تقريبا. اوكي متوسط يعني، او 36 يوم بالظبط، فشهر وشوية. لكن بعد كده امورها هتبقى اسهل جدا في عدد المباريات. فايه المشكلة؟ ايه المشكلة يعني؟ وخلوا بالكم ان كل ما بتزود عدد الدور الاول ده افضل لك، لان كل الجماهير موجودة. الجماهير لان في نظامي انا بالذات الجماهير مش هتمشي لاخر يوم في الدور الاول. الجماهير اللي ممكن تكون فرقها طلعت، لان لحد اخر يوم ليك فرصه. تمام، ويعني بتبقى في نديه كبير جدا. نفس الكلام في الادوار اللي بعد كده، ان انت برضو في الادوار اللي بعد كده زي ما ذكرت، دور ال24 ال12 والستة والأربعة مش 3، وهقول لكم ازاي، واللي هو قبل نهائي يعني والنهائي وهكذا. الأدوار دي برضو هتبقى كلها إمتاع وتشويق، ولحد آخر لحظة، أو مش آخر لحظة، لحد دور الأربعة. على فكرة الفرق من أول ال 12 مش هيمشوا،
يعني هيكونوا متواجدين ليه، او جماهيرهم بمعنى اصح، لاني زي ما قلنا الرابع ده يتم اختياره بطريقه معينه. مش هحرق لكم المفاجاه. جميل. فبرضه جماهير متواجده على طول، مفيش جماهير هتمشي الا بعد فتره طويله. هتبقى اوكي، سياحه رائعه جدا، موجوده في اكبر وقت ممكن. فيعني عشان نتكلم بصراحه، يعني الفيفا بتبص مساله انها بتكسب المكسب المادي للدول اللي بتدفع مبالغ ضخمه عشان يعني تنظم البطولة دي، فبتحاول إن هي توفر لها الأمر ده. مش ما هو ده بيجي عن طريق إيه؟ سياحة مستمرة، صرف كبير جدا بيحصل وهكذا. فأنا بوفر لك وجود الجماهير لأكبر كم ممكن وأكبر وقت ممكن. فالمهم يعني مش عايز أطول أكتر من كده. تعمل البطولة بالطريقة اللي قلت عليها دي. المباريات تتعمل زي ما اتفقنا، كل 4 مباريات مثلا. كل مجموعة، المجموعة نفسها تكمل مباراتين في اليوم اللي بعده، ومباراتين من المجموعة اللي بعدها. أوكي. في دولة أخرى زي ما ذكرت، وبعد كده اليوم اللي بعده 4 مباريات الأخرى. بعد كده الأربعة، وهكذا نمشي بنفس النمط ده. لو بنظام زي ما قلنا، لو 6 مباريات لكل فريق. أوكي. نكمل بقى بنفس الكيفية وبنفس النمط للأيام ورا بعض. طيب بعد كده بقى الأدوار الإقصائية نفس الكلام. خلاص عملت الدور ال 24. الدور ال 24 يبقى 12 مباراة. ممكن جدا إن أنا بعلن من قبلها بفترة: يا جماعة دور ال 24 ده هيكون المجموعة الأولى، اتفقنا إن الأولى هتلاعب التانية. يبقى الأولى والتانية هيروحوا كده ياخدوا بعضيهم، اللي تأهلوا اللي هم الفرق اللي تأهلت ال 12 فريق، هياخدوا بعضيهم كده مثلا يروحوا أمريكا. أوكي. هيبقوا في مدينة كذا ومدينة كذا. طيب تعالى بعد كده بقى ال 12 التانيين هيكونوا مثلا ممكن نقسمهم 3 يلعبوا بعض في كندا، و3 تانيين يلعبوا بعض في المكسيك. اوكي، بالطيران وكل الكلام ده. ويتعمل لهم برضه حجز فندق هناك، او ممكن يكونوا في نفس الفنادق اللي كان فيها الفرق الاخرى اللي كانت موجوده في نفس المدينه، وهكذا. اوكي. تمام. طيب النظام هيمشي ازاي؟ برضه بشكل مبتكر جدا يا جماعه، وبرضه بيراعي قوي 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 مبدأ تكافؤ الفرص ومبدأ الحوافز. طيب اتفقنا ان هيكون في مجموعة في كندا، مجموعة في المكسيك، 2 في امريكا. ايه اللي هيجرى؟ مجموعة كندا هتلاعب مجموعة من امريكا، مجموعة المكسيك هتلاعب مجموعة من امريكا. طيب هيمشي الامر ازاي؟ يبقى هنعمل كالآتي: هنيجي زي ما قلنا عشان تطبيق مبدأ العدالة ومبدأ الفير، وفي نفس الوقت كمان الثواب والعقاب زي ما قلنا. يعني أنا ما ينفعش أساوي الفريق اللي وصل الأول أو اللي وصل للمستويات الأولى، يعني أول أو تاني أو تالت، بالفرق الأخرى. أكيد طبعا، لكن في نفس الوقت ما ينفعش إن أنا أعمل برضو عقاب شديد أوي، ما ينفعش. خلينا وسط. بكل بساطة، إن في مجموعتين زي ما اتفقنا: مجموعتين أمريكا ومجموعة كندا ومجموعة المجموعة الموجودة في المكسيك. هيحصل كالآتي: هنخلي مجموعة المكسيك تلاعب مجموعة من مجموعات أمريكا، ومجموعة وزي ما اتفقنا لو مجموعتين أمريكا مش في نفس، طبعا مش في مدينتين متقاربين، يبقى ممكن مجموعة مثلا في الشمال ومجموعة في الجنوب بقدر الإمكان يعني. يبقى مجموعة المكسيك هتلاعب مجموعة الجنوب، ومجموعة الشمال هتلاعب مجموعة كندا. أوكي. طيب إزاي بقى يا فندم؟ هيحصل ميكس. ميكس إزاي؟ هقول لكم. ال3 الأوائل اللي في مجموعة الأمريكا هيلعبوا زي ما اتفقنا ال3 الأواخر من ال6، اللي هم 4 و5 و6 في مجموعة المكسيك، هيلعبوهم فين؟ في أمريكا، في الملاعب بتاعتهم في أمريكا. عشان يبقى برضو نوع من الثواب أو المكافأة لل3 الأوائل، إنهم يلعبوا في الملعب اللي لعبوا فيه، اللي هو الملعب الأساسي، اللي هو الأول أيا كان مدينة، يعني أقصد ملعبين 3 4 أيا كان، اللي هو الملاعب المدينة الأساسية اللي هم قاعدين فيها. زي ما اتفقنا مش هيكون ملعب واحد، هيكون مجموعة ملاعب جوه المدن القريبة من بعض جدا اللي هي بتستضيف المجموعة. اوكي. يعني مثلا فرضنا مجموعة بتتلعب في الجنوب، في تكساس مثلا. اوكي. وفي مدينة أخرى، يعني مدينتين جنب بعض، بحيث العملية تبقى متقاربة. في الحالة دي يبقى أنت بتجيب الفريق، المجموعة بتاعت المكسيك، ال3 من الرابع للسادس بيلعبوا في أمريكا مع اللي طلعوا من الأول للتالت، وتاخد اللي طلعوا من الرابع للسادس في مجموعة أمريكا توديهم المكسيك يلعبوا مع اللي طلعوا من الأول للتالت. يبقى كده برضو مكافأة للفريقات من الأول للتالت، وفي نفس الوقت ما بعدتش المسافات بشكل ضخم جدا.
تمام، يعني الامور قربت بشكل جيد. يعني الطيران مش هياخد وقت طويل، الموضوع مش هيبقى اوفر قوي قوي قوي، الجماهير مش هتتبهدل، كلام من ده. تمام، هتبقى العمليه برضو اقرب ما يمكن. اوكي، بتكلم على الجماهير اللي هي بتاعت الفرق اللي هتتنقل يعني او تتنقل. الناحية التانية نفس الكلام، المجموعة أمريكا هتروح لمجموعة كندا من الرابع للسادس، يروحوا للأول من للتالت. ومجموعة كندا من الرابع للسادس يروح للأول من الأول للتالت في مجموعة أمريكا، اللي هي ممكن جدا تكون في الشمال أقرب ما يكون لكندا. تمام، ينقوا مثلا مدينتين ثلاثة اللي هم يتلعب فيهم المجموعة اللي تكون في الشمال بقدر الإمكان. تمام، يعني خلي بالكم يا جماعة إن حتى مدن أمريكا ضخمة جدا، يعني التنقل بينها بالطيران الوسيلة الأسهل يعني. أوكي، وكندا أقرب لكده لأن كندا برضو مساحات فظيعة يعني، لكن فيها أنهار كتير جدا، فيها صحاري عالية جدا، لأن كندا عدد السكان فيها مش كبير أبدا. يعني بالقياس للحجم هتلاقي إن الكثافة السكانية من أقل الكثافات الموجودة في العالم. أوكي، فعشان كده قلت يبقى كندا ما ينفعش تتلعب في البلد كلها، ما ينفعش يتنقى مدينة أو اتنين بالتحديد في الجنوب، جنوب كندا، عشان يبقوا قريبين لأمريكا اللي هي تستضيف أغلبية أو يعتبر نص عدد المباريات. تمام، أدي حسمنا الأمور بالنسبة للدور ال 24. دور ال 12 برضو، دور ال 12 تتقسم برضو بطريقة برضو ممكن تكون بسيطة، طريقة سلسة، إن فرقتين خلاص بقى الدنيا انتهت في القصة دي، فدور ال 12 بقى فير، خلاص الأمر بقى إيه، يعني سيان يعني. ففي الحالة دي يتلعب مثلا، تتقسم على الثلاث دول، يبقى ممكن جدا مباراتين في أمريكا، مباراتين سوري في كندا، مباراتين في المكسيك. تمام، وأربع مباريات يكونوا في لا ومباراتين آسف، دور ال 12 ست مباريات، ومباراتين في أمريكا. أوكي، بعد كده دور الستة، دول ثلاث مباريات، ممكن جدا تبقى مباراة ومباراة ومباراة. دور قبل نهائي، اوكي، ممكن دول يعني ممكن يكون مثلا يتسابوا للمكسيك وكندا مثلا، وبعد كده بقى التالت والرابع والنهائي يتلعبوا في امريكا. هتبقى دي يعني عادلة جدا جدا، وشايف انها تبقى مميزة قوي. اوكي، وتعمل جوانب تسويقية ممتازة لكل الدول، فانا شايف دي تقسيمة رائعة جدا ومميزة. وبعد كده في زي ما قلنا في مفاجآت كبيرة جدا هبقى اتكلم عنها في الأجزاء القادمة. ليه هيمشي ازاي الأمور، وحاجة اسمها بلاش، خليها مفاجأة، خليها مفاجأة في الأدوار القادمة عشان هتبقى حاجة مميزة جدا جدا. اوكي، فكده يبقى خلصنا تماما الأمر. وقلت النظام الأمثل لاستضافة البطولة يكون ازاي، طبعا بالتفاصيل، التفاصيل دي إن شاء الله هتبقى تباعا بإذن الله، وتبعا للي هيبان من الدول، والاستراتيجية بتاعتها هتكون ازاي، وتوفير الملاعب هيكون ازاي. لكن أنا ذكرت خطوط عريضة مهمة جدا، وأساس يتمشي عليه أو يتظبط الأمر عليه. الملاعب تكون فين، المدن تكون شكلها عامل ازاي او نظامها ازاي، استضافة الجماهير تكون ازاي، باختصار طبعا شرحت الامور دي كلها. اوكي، فادي الامور بشكل بسيط رائع سلس ممتاز بكل الجوانب. ما اعتقدش ان نسيت حاجة، جبت كل الامور بكل جوانبها لحد نهاية البطولة من اولها لاخرها. وتاني بكرر قبل ما انهي، كل الأجندة نفسها بتاعت برمجة المباريات ونظام المباريات هيكون ازاي وعددها، سواء لو كان 36 في المجموعة أو 48 في المجموعة، موجودة عندي بتواريخها بأيامها بتفاصيلها، بنظام المباريات اليومي يكون ازاي، بكل حاجة، بالأجازات تكون ازاي، ليه أجازات بين المباريات وبعضها أو بين الأدوار وبعضها، عدد الأيام قد ايه، كل حاجة بالتفصيل. أوكي، والعدد النهائي الأيام للبطولة، سواء بالنظام اللي قلت عليه اللي هو ست مباريات للفريق أو تمن مباريات للفريق. والتكملة بقى واحدة، يعني تكملة الأمر واحد، يعني سواء ست مباريات أو تمن مباريات، سواء في كل مجموعة 36 أو 48 مباراة. لكن بعد كده دور ال 24، دور ال 12، دور الستة، دور قبل النهائي، دور النهائي. دي واحدة سواء هنا أو هنا، سواء في النظام ده أو النظام ده. اوكي، بس فده كل حاجة بقى في الجزء ده. ندخل بقى على الجزء اللي بعده، مفاجآت جامدة جدا، المميزات الخرافية. هتستغربوا وتذهلوا من عدد المميزات يا جماعة اللي هذكرها لكم في الأجزاء القادمة للنظام ده، والسلبيات الفظيعة اللي ذكرتها لكم في أول جزء كلها تم تلافيها تماما، تم عمل ديليت كامل، مسح كامل ليها بكل المقاييس. زي ما قلت فوائد كبيرة أوي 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 بكل الأصعدة.
هتسمعوها بنفسكم وتتأكدوا بنفسكم، وبعد كده كمان أشرح لكم إيه اللي هيتعمل في مفاجآت فظيعة، حوافز جديدة لكل الفرق، وبالتحديد الفرق اللي هتخرج، اللي هي من 7 لحد 12 في كل مجموعة، اللي هي ال24 فريق اللي مش هيكون ليهم حظ يكملوا أو نصيب يكملوا دور 24 وما بعده. كمان مش كده وبس، الفرق اللي بعد الأربعة هتروح فين؟ اللي بعد يعني من 5 ل24، اللي هم اللي صعدوا، ال24 اللي صعدوا لكن ما كملش منهم إلا 4 قبل نهائي وبعد كده نهائي. أوكي طيب من 5 لحد 24 إيه الوضع بتاعهم؟ إيه الدنيا هتمشي إزاي؟ أوكي هنعرف بالتفصيل برضو مع مفاجآت فظيعة بمعنى الكلمة ومذهلة. أوكي الفكرة دي يا جماعة دي مش فكرة، ده ابتكار متكامل بمنظومة متكاملة جواها مجموعة أفكار، ابتكار متكامل جواه مجموعة أفكار بكل المقاييس، مبدعة متفردة مذهلة بمعنى الكلمة. ونكمل بقى مع بعض إن شاء الله في الجزء القادم الإعجاز، تفرد، سبق، الأفكار الخرافية، الابتكار المذهل اللي سبقت بيه الجميع، مش سبقت، تفردت بيه تماما على الجميع. الحمد لله، احمد ربنا نشكر فضله، والفيفا طبعا على رأسها بكل ما يعني بكل مشتملاتها بكل إمكانياتها الخرافية. وندخل مع بعض الجزء القادم بقى ونسمع المميزات الفظيعة، مع كمان أمور مفاجآت مذهلة برضو في نظام البطولة وتكملة وحاجات ما بعد البطولة كمان. أشوفكم بقى الجزء القادم إن شاء الله.